عيوب، شلونك؟ هلا حبيبي، هلا اخويا. مرتضى وياك من بغداد. شلونك مرتضى؟ شلونك سيوف؟ هلا حبيبي، شلون امورك؟ علي الصوت شوية، speaker ماكو. اطلب اغنية سعدون. يا اغنية؟ اغنية سعدون مال صمون، فدوى اروح لك، كون اريد مقسب وحار. وينك، عزلنا وخلص صمون. ها؟ عزلنا وخلص صمون. لا كون اريد صمون بس مقسب. انت جاي للافران لو انت مشارك ببرنامج؟ ها؟ جاي للافران، انت حافظها؟ يلا والله سمعني شيء من عندها. صمون. ايه. 10 بيلي. ايه. اسمع هاي جديدة علي. ايه. علي. اذا حافظها بعد ليش تريد تسمعها؟ خب غني لنفسك. لا مو انت تحب. زين ما عندك يوتيوب؟ اذا لو صمون لو علي لو عالوشه قل لام حسين. شنو يا الاغنية الاخيرة؟ عالوشه قل لام حسين؟ ها مو اغنية، واحد يوصي واحد. شو طلع لك اغنية صار؟ طلعها. باوع اصفارك على راي. اصفاري على راي؟ ايه. صمون. صمون ماك. لو ما ارسل بكيفك. صدق كذب، انت مصر يعني، انت مصر؟ مصر على سعدون، انا اموت على سعدون. زين ايش حافظ لغير شيء؟ هاي بعد فد 20 سنة ماكو؟ انا كل الاغاني حافظهن مالتي. اي بعد فد 20 سنة. الله الله على اغاني الزمن الجميل، اغاني 2020. تقبل اغاني. ايه كان والعالم تردد لكي صمون. 10 الله الله هذا الزمن الجميل. يلا صمون لو ياهي كيفك، شو تريد انت؟ والله انا اريد صمون لو هناك. لحظة من يمك؟ هذا اخوي الصغير. حسوني. صيح حسوني، صيحة حسوني، تعال تعال حسوني. هذا وياك حسوني، غني لي مال الفلافل. شلون؟ غني لي مال الفلافل. ايه انا ما حافظ اصلا. ما يخالف، شوية شوية بس. حافظ لك، حافظ لك يا اخي. ايش حافظ حسوني؟ يلا يلا طلع على الاغنية تدلل. يلا مشكور حبيبي حبيبي حبيبي. وبكل شقاقي حط عم بزاي.